إذا ما عرفتيه شو بيصير؟ يا لطيف. Relax حبيبي، relax. بعمل لك مساج. اليوم الشباب جايين كلهم فيزيكجية يعني. يلا يا تركيز. يلا يا قبضاي. يا عمري، إذا وقعت يعني وقع قلبي. ولي ولي وقلبها من جماله دايب مستوي. ايوه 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 ايوه. اسألوا مرتي. اكيد قبر قلبي. يلا شو عم يعمل فيك محمد؟ 120 قطعة حرب. كانوا عيونه يحكوا قبل ما هو يعبر. الجمعة بعد الأخبار على ال MTV.